و6 رجال دخلوا حجة تعزية واجب، وانضربت الام وانضرب الاب. واذا تحجون العائلة نمحيها بالكلام، اعطيكم اياها بالدليل. وجابوا القنوات على مود نفس الساعة يلتقون بام الشهيده، وهذا الفيديو اللي سجل كانوا موجودين وحاطين لها ورقة امامها، ايش كاتبين بيها تحكي. بس البيت امان، بيتنا امان، واولادي واحد يحب الثاني وتربيتهم صحيحه، وهذا الشيء انا متاكدة منه. زين، فاحنا هنا ماما احنا نحكي شغله، بس انا اريد اذكرها كوالده، اقول الانسان من يموت احنا لازم نذكر الشيء الحقيقة اولا. كاتبين لها جاي شو تقرا. ما نشهر بالميت. شوف وجهها حتى مضروبة راسيات بوكسيات. انا اشهر وراسه شاقينه من ورا. عيب، وعندنا احنا كاسلام حرام التشهير بالميت. مضغوط عليهم من والديهم، بس كانت الام، كان المفروض منك يا الام حتى لو اصل لو اموت بالليل، كل العالم مشت الساعة 12:30 بالليل، ادخلوا حجه ابو خطار نساء اثنين و6 رجال دخلوا حجه تعزية واجب، وانضربت الام وانضرب الاب. واذا تحجون العائلة نمحيها.